السلام عليكم. في هذا الفيديو غنوريكم طريقة تسجيل في الموقع ديال معهد التكوين للطاقة المتجددة والنجاة الطاقية. أول حاجة كنديروها كندخلو على الموقع inscription.ifmeure.ac.m. غنخلي لكم في رابط الوصف. فاش كتدخلو كطلع لكم هاد الصفحة هي هادي كاملة، كتجيو كتكليكيو على ديبوسي فوتر كونديداتور. اون فوا كتكتبوها كتطلع لكم هاد الصفحه كيف ما كتشوفوا هنايا. اول حاجه هي كتكتبوا السي ان او ديالكم ولا كود مسار. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مسار اولا نساو الكود ديال السي ان او يقدروا يكتبوا تاريخ الميلاد ديالهم كامل، مثلا شهر جوج نهار 14 1993 صفر جوج 14 1993 وكتكتبها مشروكه بلا فاصله بلا نقطه بلا والو. الناس اللي ما عندهمش يعني سي ان او ولا الكود ديال المسار. المهم معلومات راه كاملين شخصيه، تكتب لهم سي ان او، تكتب لهم اسم ديالك والنسب، لادغيس، النمره ديال التليفون ديالكم الاولى والثانيه، يكونوا مختلفين ويكونوا خدامين باش الا تقابلتوا وتلقاو يعني كيفاش يتصلوا بكم. ملي كتساليو كتكليكيو على ديك الكروشي هكا وكتعاود هذوك الحروف، مثلا ك كبيره ام كبيره اكس كبيره و ام كبيره، وكدير كريي فوتر كونط. فاش كدير هادشي هذا كتسالي كتمشي للجيميل ديالك اللي تسجلتي به، كيطلع لك هاد الشيء هذا، صيفط لك واحد اللين كيقول لك كليكي سور لو لين سويفون، كتكليكي عليه. اون فوا كتكليكي على لو لين ديالك كيطلعوا لك سو كونيكتي، كتكتب كود مسار سي ولا سي ان او ديالك والمود دو باس وكتكونيكتا صافي. ملي كتكونيكتا كتخرج لك هاد الباج هادي فيها هادشي هذا. غتجي تكليكي على منيو، ها هي كتكليكي على منيو كيطلع لك هادشي، كيطلع لك انفورماسيون جينيرال دو كانديدا، فورماسيون اكطويل، فورماسيون à l'éphémère ou joindre votre dossier de candidature ou éditer votre reçu d'inscription. هاد المراحل ب5 بهم خاصك تكملهم باش تكون سجلتي نهائيا. غنجي ندخل الانفورماسيون جينيرال هي الاولى غنبداو بها. الانفورماسيون جينيرال ها هي كتدخل كتلقى فيها كاع المعلومات اللي سجلتي من قبل. الا بغيتي تموديفي شي حاجه ولا شي نمره خطاتي فيها كدير انغوجيستري صافي، كيديروا لك انغوجيسترمون افيكتوي افيك سوكسي، كيحسبوا غتخليه حتى يكملوا الحساب ديالو 3 سكوند 2 سكوند 1 صافي راه تسجلات. ايوا كنسالي وكنجيو هنا كندخلوا الفورماسيون اكطويل. فورماسيون اكطويل سيري ديال الدبلوم، كيطلب منك السيري ولا الدبلوم، الشعبة اللي عندك ولا الدبلوم اللي عندك. كان عندك الباك تكتب لهم شنو الباك ديالاش، كان عندك الدبلوم تكتب لهم باك الدبلوم ديالاش. مثلا نختار مثلا في مثلا عندنا الباك فيليير تكنو الكتريك، اني دوبطونسيون لنفترض 2013، موين ناسيونال نديرو 12 95، موين جينيرال الموين ديال الريجيونال 13 طوطالي ادمي، موين جينيرال نديرو حنا واحد 13 95. ايوا والليسي ديالك المهم حاولوا لي موين ديالكم ما تخطئوش فيهم. الليسي ولا الانستيتو ديال الفورماسيون، ليسي نكتبوا ليسي تكنيك بما اننا نكتب من البرونشيه ليسي تكنيك. البروفانس يعني العماله، اين عماله كتنتمي ليها، العماله ديالكم شنو هي اين بلاصه. بروفانس بلاتي نشوفوا حنا فين
بروفانس المحمدية، عمالة المحمدية. أكاديمية ديالاش؟ غتكون أكاديمية الدار البيضاء. الدار البيضاء لتحت. كديرو اونغوجيستري اون اوتر فوا وكتسناو حتى يحسب. ما تزربوش حيت الا ما كملش الحساب راه ما غتسجلش، دونك غنخليو حتى تسجل دو سو كونط صافي تسجلت. غندخلو الفورماسيون اليف ام او. طلبوا منا سيليكسيوني لانستيتو دو فوتر شوا. اين انستيتو غتختار، واش وجده ولا طنجة ولا ورزازات. غادي تختار، لأن افترض تختارينا طنجة. سيليكسيوني فوتر فيليير. اين شعبة بغيتي تختار في الاختيار الاول، واللي عنده الحاح على شي شعبة انا كنفترض بلي ديرها فيه بثلاثة، ماشي بقى يخربق الاولى نديرها هادي والثانيه هادي والثالثه، ديرهم كاملين، ولا دير غير جوج الاولين والثالثه دير شي اختيار اخر. المهم نفترض ندير افيكاسيتي مثلا، نعاود هنا وهنا ندير الثالثه نديرها سيستيم انرجي سولير. choix de l'institut de votre second choix. Quel institut souhaiterez-vous intégrer en second choix؟ اختيار تاني كتختار البلاصه اللي بغيتي تقرا فيها كاختيار تاني. انا ما يمكنش نفوت طنجة مثلا. طنجة choix de l'institut. كاين الانستيتوت انت تقدر دير وجده ولا ورزازات على حسب شنو الاختيار اللي بغيتي يكون هو الثاني. تحديد المعهد الاختيار الثالث. اين اختيار الثالث؟ طنجة. hébergement à l'internat de l'institut. Serez-vous intéressé à de bénéficier d'une place à l'internat؟ واش بغيتي يعني تستافد من الانترنا ديال المؤسسة؟ الا ما كنتيش غتستافد من هيا si vous ne bénéficierez pas de l'internat, serez-vous toujours intéressé d'intégrer l'institut en cas d'admission؟ هيا تترغبوا في ولوج المعهد في حالة عدم توفر مكان شاغر في السكن الداخلي؟ نعم. انجستري نتسناو حتى يتانجسترا عاود. enregistra ودابا غنكملو. joindre votre dossier de candidature. télécharger votre photo d'identité. يكون عندك شي فوتو دير هذا شي فوتو تكون عندك تحطها هنا. نكون طاي ماكسيموم ديالها 1 ميغا اوكتي. تجي هنا دير الكوبي سيرتيفي كونفورم دو لا سي ان ريكتو فيرسو، يعني تكون مسكاني ولا عندك التصويره ديال الفوتو ديال لا كارت ناسيونال ديالك من جوج جوايه ريكتو فيرسو، تحطهم ليهم هنا كتختار وكتحطهم. وعاوتاني كوبي سيرتيفي ديال الغولفي دو نون ديال الباك ولا ديال الدبلوم تكنيسيان تحطه هنا. وكوبي سيرتيفي كونفورم دو فوتر دبلوم باك وتكنيسيان حتى هي كتشدها كتحطها هنا. سيرتيفي يعني مصادق عليها، يعني مليغاليزيا. كاع هاد الوثائق اللي طالبين منكم هنا يكونوا مليغاليزيين. لا كارت سي ان والكوبي سيرتيفي ديال الغولفي دو نوت والكوبي ديال الدبلوم اولا ديال الباك تا هو يكون سيرتيفي، يعني غتمشيو تليغاليزيو. هادشي اللي كاين هنا صافي. كتحطوا داكشي هنايا كديروا لي اونجستري اللي كانت في الاخر لا طلعت لكم ملي تحط صافي. ملي كتسجل كتجي كتكليكي على ايديتي فوتر روسي دانسكريبسيون، كيطلعوا لك تيليشارجي، كتكليكي عليها كتامبريمي الورقه ديالك، كتخرجها كتجمعها مع الورقات اللي قلت لكم في الفيديو السابق، الوثائق اللي تحتاج، وكتصيفطها فواحد الجوال اللي هو كبير، كتخفي فيه الورقات، كدير البريد اللي قريب ليكم فيه، كتصيفطوا ريكوموندي راه غيعطوك التنابر ديال الريكوموندي من الاحسن باش توصل في الوقت ديالها. وفاش كتصيفطوا ليهم كتصيفط على حساب الاختيار الاول، المدينه اللي اختاريتيها في الاول، المؤسسه اللي اختاريتي تقرا فيها في الاول، واش طنجة ولا ورزازات ولا المدينه الاخرى اللي هي وجده. اختاريتي طنجة غتصيفطوا العنوان ديال طنجة، اختاريتي ورزازات غتصيفط في ورزازات، اختاريتي وجده غتصيفط في العنوان ديال وجده.
العناوين نتوما حطيتهم ليكم في فيديو آخر عندي في القناة. اللي بغى يعرف الجديد ديال المباريات وطريقة التسجيل والشروط وجميع الأمور على المدارس من بعد الباك والمدارس العليا والسطاجات وما إلى ذلك، كلشي غيبدا يتحط في القناة ديالي إن شاء الله. اللي بغى يعرف الجديد يتابونا عندي في لاشين ويضغط على الجرس راه شي حاجه مهمه الدراري باش توصلكم معلومات كاملين، حيت ملي ما كتضغطش راه ما كيوصلك حتى شي فيديو ديالي جديد وما غتعرف حتى شي حاجه على المباريات، يعني من طرف داكشي اللي كنحط انا. وشجعوني باللايكات ديالكم ولي كومونتير باش نزيد ديما ان شاء الله نحط لكم الجديد وشي امور ان شاء الله مازال غتعرفوها زوينه في القناه، لي يعني من برا البلاد وبزاف د الامور. غادي الا شجعتوني غنحط لكم بزاف د الامور بزاف، وشكرا على الدعم ديالكم. بسلامه.